الاهتمام بطفلك مش بيبتدي من بعد الولادة زي ما كلنا متخيلين، الاهتمام بطفلك بيبتدي من وقت حدوث الحمل. مساء السعادة، هنتكلم النهاردة عن متابعة الحمل والولادة. متابعة الحمل بتشمل المتابعة الدورية المستمرة. متابعة الحمل بتبدأ من وقت معرفتك ان انت حامل. طبعا بتراجعي الطبيب المعالج ليكي، بيتم عمل بعض الفحوصات الطبية وعمل أشعة تلفزيونية للتأكد من سلامة الحمل، وإعطاء الأدوية اللازمة زي حمض الفوليك وبعض الفيتامينات اللازمة أثناء متابعة الحمل. بتتم المتابعة الدورية أثناء فترة الحمل، تقريبا ممكن نتابع كل شهر أو كل 6 أسابيع زي المتعارف عليه، لحين إتمام الحمل بالسلامة إن شاء الله.